في هذا الفيديو غادي نشوفوا العبارات والجمل والمصطلحات والكلمات التي أصبحت متداولة كثيرا في الإعلام الفرنسي بخصوص الجائحة العالمية كورونا. On commence. هضرت في الفيديو السابق على لو كونفينمون هو كتبت هو الحجر الصحي، وشحال ديال المشتركين يعني المتتبعين انتقدوا هذه الكلمه وقالوا لا الحجر الصحي وهو لا كارونتين. حنا غادي نشوفوا الفرق ما بين لا كارونتين و لو كونفينمون. بون حنا غادي نشوفوا الشرح باش نزيدوا نفهموا اكثر. بون لا كارونتين وهو الحجر الصحي. لا كارونتين وهو الحجر الصحي. التعريف ديالو بالفرنسيه mesure de prévention de la propagation du maladie au cours de laquelle une personne ayant peut-être été en contact avec l'agent infectieux responsable du maladie est mise en isolement. كما تنشوفوا فلا كارونتين وهو الحجر الصحي، وهو هذا تدبير للحد من انتشار المرض، وتيديروه واحد مثلا الشخص يكون مثلا تعادى او مشتبه فيه تيحطوه في لا كارونتين، تيحطوه يعني في واحد البلاصه معزوله عن الناس، يعني تعزلوه في واحد البلاصه ميز اون ايزولمون. يعني هذا هو الحجر الصحي، تيحطوه في واحد البيت وتيسدوا عليه مده 40 يوم، يعني باش يعرفوا فعلا واش مريض واش ما مريضش. بون لا كارونتين وهو الحجر الصحي ياك. بالنسبه لو كونفينمون وهو العزل. لو كونفينمون وهو العزل هو c'est un protocole d'urgence visant à empêcher les gens de quitter une zone ou un lieu défini. وهو بروتوكول طارئ، un protocole d'urgence، واحد تدبير طارئ يهدف لمنع الناس visant à empêcher les gens، يعني يهدف لمنع الناس من مغادرة منطقة أو مكان محدد. يعني هذا هو العزل أو العزل المنزلي بحال اللي دايرين حنا دابا، هذا هو لو كونفينمون. وعلاش أنا ترجمت لو كونفينمون بالحجر الصحي؟ حيت دابا المنابر الإعلامية كلها تترجم هذه الكلمة بهذا المعنى، الحجر الصحي، وهو القريب للفهم. هذا هو علاش انا درت. اما لو كونفينمون هو العزل، ولكن يجينا نتبعوا الاخبار ولا هذه تيقولوا الحجر الصحي، يعني هذه المساله اللي تيديروا عليها اللي دايرينها دابا كل واحد ما يخرجش من دارو تيقول لك ابقى في بيتك، هذا تيقولوا لها الحجر الصحي. داكشي علاش انا درت الترجمه وفق ما نسمعه في وسائل الاعلام. بون باش نفهموا هذه المساله هذه. لو كونفينمون وهو العزل، لا كارونتين وهو الحجر الصحي. لو كوفغ-فو وهو حظر التجول أو حظر التجوال. حظر التجول هو لو كوفغ-فو. لو ديبيستاج وهو الفحص. لو ديبيستاج الفحص. ان كا كونفيرمي هي حالة مؤكدة، يعني حالة مرضية مؤكدة. ان كا كونفيرمي هذه تنسمعوها دابا بزاف في الاخبار. كاين كذلك ان كا سوسبي وهو حاله مشتبه فيها، يعني باقي ما عرفناش واش مريضه ولكن مشتبه فيها. ان كا سوسبي حاله مرضيه مشتبه فيها. لو سيستيم إيمونيتير وهو جهاز المناعه، هذه تنسمعوها كثيرا دابا في الوقت هذا في الاخبار تسمعوها. لو سيستيم إيمونيتير وهو الجهاز المناعي او جهاز المناعه لدى الانسان. Je me déplace juste pour acheter des produits de première nécessité. Je me déplace juste pour acheter des produits de première nécessité، يعني انا تنخرج او تنديبلاصا فقط فقط باش نشري المواد الاساسيه او المواد الاوليه، يعني ما تنخرجش نبقى ندور في الزنقه لا، ولا نبقى نتقدى اللي كان لا، تنمشي تنخرج باش نشري المواد الاساسيه، المواد اللي تنحتاجها في الحياه، المواد الضروريه، les produits de première nécessité. C'est une responsabilité collective، يعني هذه مسؤوليه مشتركه، خص كل شيء يشترك باش نقضوا نفوسنا ونقضوا البلدان ديالنا. C'est une responsabilité collective، هذه مسؤولية مشتركة.
Je porte un masque et des gants. Je porte un masque et des gants. يعني تندير داك الكمامة وتلبس القفازات أو تلبس الصباعيات. Je porte un masque et des gants. J'ai peur d'attraper le coronavirus. J'ai peur d'attraper le coronavirus. يعني تنخاف لا أنا نتصاب بمرض الكورونا فيروس. داكشي علاش تنجلس في الدار. J'ai peur d'attraper le coronavirus. Ce n'est pas évident. Ce n'est pas évident. يعني هادشي راه ما ساهلش. ولكن الانسان خصو يصبر شويه. Ce n'est pas évident. يعني هادشي راه ما ساهلش. راه مسألة ما ساهلش. القضية صعيبة. ولكن الانسان خصو يصبر شويه. Je trouve que les mesures de confinement ne sont pas assez strictes. يعني كما تنقول لكم في هاد الجمل وهاد العبارات وهاد المصطلحات كلهم راه واخدهم من الاخبار والنشرات الاخباريه و يعني المقالات الصحفيه الخاصه والتي تتكلم عن هذه الجائحه العالميه. Je trouve que les mesures de confinement ne sont pas assez strictes. يعني تيبان ليا بان هذه التدابير الاحترازيه والتدابير ديال العزل ماشي مزيرين بزاف. يعني ما مزيرينش فيهم بزاف. هذا هو المعنى. Ne sont pas assez stricts. ماشي صارمة. Il y a un gros risque pour nous. Il y a un gros risque pour nous. يعني راه علينا كاملين علينا الخطر. Il y a un gros risque pour nous. يعني الخطر علينا كاملين. Pas mal de personnes sont inconscientes. Pas mal de personnes sont inconscientes. يعني كاين بزاف ديال الناس اللي ما مسوقينش. sont inconscientes كاع ما مسوقين. Je rentre directement. منين تنخرج تنرجع في حالتي نيشان للدار. ما تنبقى لا ندور لا هكا ولا هكا. Je rentre directement à la maison مثلا. Je rentre directement. Je désinfecte les poignées de porte. يعني أنا تنعطيكم هاد الجمل جاهزة للكلام. Je désinfecte les poignées de porte. يعني تنظف وتنعقم حتى اليد ديال البيبان. Les poignées de porte. هما اليدين باش نحلوا الباب. J'ai stoppé toute activité depuis 10 jours. هذا مثلا بالنسبة لإنسان تيدير الكوميرس ولا شي حاجة يقول j'ai stoppé toute activité. يعني صافي وقفت النشاطات التجارية ديالي أو الأعمال ديالي. J'ai stoppé toute activité depuis كذا. J'ai stoppé toute activité. Je dois vivre sur mes économies. خاصني نعيش بداك الشيء اللي كنت مخبي. mes économies بداك الشيء اللي كنت موفر من الفلوس مثلا. Je dois vivre sur mes économies. خاصني نعيش بداك الشيء اللي كنت مخبي. Je m'inquiète pour l'avenir. يعني أنا خايف على المستقبل أو خايف من المستقبل. Je m'inquiète pour l'avenir. يعني هادو هما العبارات دابا المتداولة عند الناس وما هادو. يعني هاد الناس هاكا فاش يفكروا هادو هما العبارات الفرنسية المتداولة عند الناس. فوالا. Je m'organise. دابا الانسان تيكون في الدار ديالو في هذه الفتره في هذه لا بيريود دو كونفينمون شا يقول جو مورغانيز. خصني ننظم الوقت ديالي. واش نبقى انا ناعس نهار وما طال؟ لا خصني ننظم الوقت ديالي. جو مورغانيز تنظم راسي تنظم حياتي. Je suis incapable de payer les factures. الناس كلها خايفه من هذه المساله هذه. Je suis incapable. انا ما قادرش نخلص الفواتير ديالي. Je suis incapable de payer les factures. La situation est préoccupante. يعني القضيه راه حامضه. La situation est préoccupante. القضيه راه ما ساهلاش وخصنا نديروا الاحتياطات ديالنا. J'ai trouvé des alternatives. يعني لقيت البدائل. وجدت البدائل. يعني الانسان تيكون جالس في الدار مثلا تيكون انسان مبلي بالقهوه مبلي يقصو يمشي يدير الرياضه في لي سال دو سبور. دابا لا
شي يقول جي تروفي دي زالتيرناتيف. لا وليت تنجلس في الدار ونجلس مع وليداتي ونشرب القهوه في الدار وندير الرياضه في الدار، يعني هادو هما البدائل. يعني الانسان خصو يلقى بدائل، خصو يحاول يعيش في الدار ديالو، يعيش داك السعاده. فوالا جي تروفي دي زالتيرناتيف. جو سوي سول شي موا. جو سوي سول شي موا، انا جالس بوحدي. جو تيليترافاي et ne vois personne. هذه بالعاميه تيقولوا جو تيليترافاي، يعني انا تنخدم عن بعد، تنخدمها بالبيسي. et ne vois personne، وما تنشوف حتى واحد، ما تنشوفش بنادم. جو تيليترافاي et ne vois personne، انا خدام بالبيسي وما تنشوفش بنادم. جو لو في بيان، انا عايش بخير، يعني انا عرفت كيفاش نتصرف مع لو كونفينمون. جو لو في بيان يعني وعايش بخير، عارف كيفاش نسلك راسي. Je fais du sport à la maison. Je fais du sport à la maison. يعني كما قلت لكم تندير الرياضة في الدار. Je fais du sport à la maison. C'est difficile de ne pas voir ma famille. راه قضية صعيبة باش ما نشوفش العائلة ونشوف. C'est difficile. راه صعيبة باش ما نشوفش العائلة ديالي. C'est difficile de ne pas voir نشوف ma famille. Je me sens un peu coupé du monde. هذه في الفيمينين، يعني تنحس براسي مقطوعة على العالم. ياك جو مو سون ان بو كوبي دو موند، يعني تنحس براسي مقطوعة عن العالم. Je suis très inquiète pour mes parents qui ont une santé fragile. يعني الناس يفكروا في هذه المسائل. Je suis très inquiète، أنا خايفة على والديا. Je suis très inquiète pour mes parents. خايفة على والديا اللي عندهم الصحة ديالهم ضعيفة. qui ont une santé fragile، صحتهم ضعيفة، بداو تيكبروا والصحة ديالهم ضعيفة. une santé fragile. Je suis en chômage partiel depuis jeudi. Je suis en chômage partiel depuis jeudi، يعني أنا راه جالس بلا خدمة لا ردمة، يعني chômage partiel يعني بطالة جزئية، يعني مرات نخدم مرات نجلس مرات نخدم مرات نجلس. فوالا هذا هو المعنى. je ne sors plus، انا ما تنخرجش جالس في الدار. je ne sors plus. je suis confiné chez ma copine. دابا لي فرونسي تيقولوا هذه بزاف je suis confiné chez ma copine، يعني انا جالس او جالسه دايره الحجر الصحي، يعني او العزل المنزلي عند صاحبتي. je suis confiné chez ma copine. Je pense que le confinement est essentiel pour stopper l'épidémie. تيبان ليا واعتقد بان العزل تنظن بان العزل يعني راه مهم باش نوقفوا هذا الوباء. هذا الشيء اللي كاين، يعني هذا العزل هذا جو بونس كو لو كونفينمون، تنظن بان لو كونفينمون العزل المنزلي وهذا العزل اللي تنعيشوه ات اسونسييل راه مهم باش بور ستوبي باش نوقفوا ستوبي لابيديمي باش نوقفوا هذا الوباء اللي تينتشر ما بين الناس. جو برون دي نوفيل دو مي زامي، انا بالتليفون انا تنتصل مع الناس ومع الاصدقاء ديالي بالتليفون. جو برون دي نوفيل تنعرف الاخبار ديالهم والمستجدات ديالهم. جو برون دي نوفيل دو مي زامي. J'ai peur de manquer de nourriture, de produits d'hygiène, de cigarettes. يعني دابا الناس تيخافوا. جي بور دو مونكي، تنخاف نتخص من الماكله، او ما تبقى ليش الماكله في الدار، وما تبقى ليش هاد المواد ديال التنظيف والكارو ما يبقى ليش في الدار. جي بور دو مونكي، تنخاف ما تبقاش عندي هاد المسائل هادي. جو كخوا كو نو سوم ان غير. جو كخوا que nous sommes en guerre، يعني أظن نحن في حالة حرب. يعني وهذه nous sommes en guerre قالها السيد الرئيس إيمانويل ماكرون، قال nous sommes en guerre يعني نحن في حالة حرب. Je reste à la maison avec mon mari. Je reste à la maison avec mon mari. أنا جالسة في الدار مع راجلي. Je reste à la maison avec mon mari. J'ai annulé tous mes rendez-vous non urgents. J'ai annulé tous mes rendez-vous non urgents. يعني هذا الشيء اللي واقع دابا، يعني انا لغيت جميع المواعيد ديالي اللي ماشي مستعجله non urgent. Nous vivons au ralenti mais c'est normal. Nous vivons au ralenti mais c'est normal. يعني احنا عايشين في بحال تنقولوا بالعرض البطيء او ببطء. au ralenti عايشين يعني
يعني الايامات تيدوزو طوال وعايشين او غالونت، يعني ببطء او معطلين او ما سي نورمال، ولكن هذا الشيء راه عادي. يعني ما بقاش ديك الحركه السريعه اللي كنا تنعرفوها شحال هادي. Nous devons nous plier aux règles pour limiter la propagation du virus. هذه في الجمع، يعني حنا هذه مسألة مشتركة خاصة بالناس كاملين. nous devons خاصنا nous plier نخضعوا للقوانين aux règles باش pour limiter باش نحبسوا من انتشار الفيروس. pour limiter la propagation باش نحبسوا انتشار هذا الفيروس خاصنا nous devons nous plier aux règles. Je travaille de chez moi. أنا خدام من الدار من المنزل.